مع حنان الشقراني. السندي، الشعبي، الطربي، المالوف الصالحي وغيره، هذا موروثنا الفني وهذا تاريخنا. تونس بلادنا عظيمة بفنها وفنانيها. اليوم نحكيو على ناس سكنوا القلوب والعقول، عظماء رفعوا راية الفن في العالم، أسامي فارقونا وخلوا وراهم موروث غنائي كبير. نحكيو على صليحة، الأسطورة المستمرة اللي ربي عطاها كل شيء بكماله، صليحة أم العيون السود. نحكيو زادة على عليا بنت الراشدية إزميرالدا التونسية، وذكرى محمد روح الغناية الطربية. وكيف نقولوا الشعبي والفولكلور التونسي نقولوا قاسم كافي، وشكون منا ما يعرفش يطبق الورد، صالح يا صالح وهالكمون منين. وأكيد ما نسيناش فهد بلان تونس بالغيث الصيادي، حسن الدهماني ملك الطرب العربي، ومنيرة حمدي حبيبة القلوب. والليستة ما زالت طويلة، أسامي لليوم عالقين بأذهاننا وراسخين في ذاكرتنا، أسامي ضحات وفتحت المجال الفنانين باش يحلموا ويعيشوا حلمتهم. شكرا من القلب ولروحكم السلام. انت الماضي والآتي والآتي، أنا حبي ما عنده نهاية، أنت الماضي والغاية. حبي ما عنده نهاية، أنت الماضي والغاية. ربي يرحم فنانينا وفي قلوبنا أكيد. إذا كان أنا بالنسبة لي ما ماتوش، أغانيهم ما زالت خالدة. الله يرحم منيرة، الله يرحم حسن، الله يرحم ذكرى محمد، الله يرحمهم الكل وينعمهم. صدمتني برجولية. علاش صدمتك؟ مش صدمتني خاطر احنا مازلنا معناها احيينا الذكرى الاولانية الفنانة منيرة حمدي، ومعناها بالحق اجا نقول لك منيرة نحبها برشا، صديقتي بالكدا معناها من التو مانيش مصدقه كي تبدا تعرف عبد قريب لك ومحلاه وبمساجات مع بعضنا ونسالوا على بعضنا وتقوم ما تلقاهش راهي تقعد. هذاك علاش يلزمنا نتعظوا من الدرس وديما تكون علاقتنا طيبة خاطر ما يدوم حال. ان شاء الله ربي يرحمهم. ان شاء الله يا رب. الله يرحمهم وينعمهم. يعني التشكيلة اللي تعبت الكل يعني توفاوا. تونس ولاده الحقيقة اسماء مهمة ويعني وثت ايام التوانسة ولياليهم، ويرحمهم وينعمهم وابدوا على قدر مجهودهم. والتلفزة كانت إمكانياتها محدودة، ورغم من ذلك يعني كانوا يعني حاجة، يعني كان الفن التونسي يعني واقف وصامد أمام الفن المغاربي والفن المشرقي، وكان عندنا أسماء وكنا يعني نتغذوا بهم. ولكن الآن زاد أيضا عندنا أسماء أخرين، تونس ولادة كما قلنا، وباستمرار فما جديد وفما ناس يعني أخرين، وربي يستر هالبلاد وربي يبارك في الخلاقين والمبدعين والفنانين والمفكرين والمثقفين نتاعها. امين امين يا الفاتحة يا قدور. انا اول اغنية غنيتها في حياتي في مهرجان المسرح التلمذي في المتلوي، وتحية لخمسة رزقي اللي عمل المشروع هذا، عمل المهرجان هذا التلمذي، كان في قفصه في المتلوي بغنيه صليحه يلي بعدك ذاع فكري، خديت بها وقتها احسن جائزة. يلا ملا ليه ليه نحكي لك انا نعطيوك جائزة لهنا. يلي بعدك مش للدرجة، راه خديت جائزة وقتها كان صوتي صافي، هم العياط في الشارع ما عادش صافي. والله العظيم ما احلاهم هكا الايامات والله. سمعنا يلا. يلي بعدك ضيع فكري. الو يمشي ماني مساسه بالمسارح. الو الو انت تحب كان الجوجمه ولا هرج جاي؟ يلي بعدك ضيع فكري، ارجع لي للقلب ذمك، جنني حبك يا عمري، حياتي في كلمة من فمك، ويلي بعدك ضيع فكري. يلا شباب القلب ذمك، حبك يا عمري، حياتي ما من فمك، تكلم خليني نتهنى، سمعني نغم الأطيار، واضحك لي راني نستنى، في ضحكة روض الأزهار، قلبي حاير ما يتمنى، غير وصلك يطفيله النار، يا بنت النجمة اللي تسري كفريتك حاجة بتاع الأمور. حنان الشقراني برافو حنونة والله. بالحق صوتك محلاه. يعيش. صوتك محلاه وال reprise زاد حلوة برشا. على ذكر صوتها راهو انا عندي ما نقولها. Bien sûr قل لي بابا، برشا قالوا حنان شبيها تغني. خليني انا توا حنان معك كاظم الساهر. اسمع راني نجم نعملوا برك هكا يطير غادي راهو. حنان انا عندي برشا اصحابي فنانين. اي bien sûr. وعندي برشا اصحابي اساتذة نتاع موسيقى. انت قسما بالله العظيم صوتك يعجبني ونشيخ عليه وتطربني، لكن عاودة ذي وبعد قول لكن برسم نيمتك. والله العظيم صوتها يعجبني، وحاليا انت طلعت في gamme انا مستحيل نطلع. Bien sûr. لا استنى حنان، ولكن يا لا ودي لحظة خلي ما يصيرش ندزوا لها معلومة. وين حنان نهيج حبيبي عندي وعشرة عمر. حبيت نقول لك عاش عندك. حبيت نقلب لكن قول لكن بعد قصة في المونتاج. لكن حبيت نقول لك اللي قدور راهو ماهوش معرس ويلوج على بنيه الحلال. ربي ان شاء الله ينور توا يا فيصل. انا نجي نغني له ونحيي له الحفل. يا يا خويا بربي نحي لي الميكرو خليني نمشي نروح على روحي. علاش شو مدخل هذا في والله ما نعرف. حط انت يا فيصل فيه روحك. توا المراة انا المراة هذيا نعزها ونحترمها ونقدرها، ومن بكري برك نحكي معها وقلت لها تي voilà يعني قلت لها يلوج على مراة. شو مدخل هذا في باش نغني لك في عرسك اقعد حتى انت. والله نحكي لك حاجة، انا normalement نروح تو، اما خاطرني نقدرك ونعزك ونعزك خاص. الله هذاك ما ينجمش يعتب الواحد. تو نقول لك كيفاش. باهي خليني نكمل لك. ليك هو عاد بعتلي في الكواليس. باهي. كيما قلت لك انا صوتك يعجبني. ميرسي قدور، يعطيك الصحة. عايش قدور، ميرسي. خليك خلي يقولها لكن يبرد على قلب الجماعة اللي يتفرجوا تاجمات اللكن. لكن يا حنان يا شجراني يا طيبة القلب، برشا ناس في ال domaine يعتبروك دخيله على الفن، يراو اللي انت الفن ماهوش نتاعك. بابا ساعة مفهوم كلمة فن معنا الاستاذ حسن بن عثمان، الفنان ينجم يكون صحافي، الفنان ينجم يكون اعلامي، ينجم يكون سامحني ممثل فنان، قل مطرب. اختار العبارات صديقي. انا قلت لك تعجبني. اسمعني ما نحبش نعيط انا. عندي 3 ايام قلت حنان لازمك تولي فينو، خليني فينو.